العلاقة التي تربط مراكز الإصلاح والتأهيل بالمؤسسات الحقوقية سواء المحلية منها أو الدولية، وعلى رأسها المنظمة الدولية للصليب الأحمر، هي علاقة دائمة ومستمرة. وهذه العلاقة تتطور باضطراد من خلال اللقاءات الثنائية المباشرة، وكذلك تبادل الخبرات وتدريب الكادر العامل، بما يتناسب ويحقق أفضل تطبيق لقواعد ومبادئ حقوق الإنسان المعمول بها في مراكز الإصلاح والتأهيل، وكذلك أماكن الاحتجاز المختلفة. نقابة المحامين كانت سباقة لتقديم خدمة العون القانوني بالزيارات الدورية، بالإضافة إلى تقديم خدمة التمثيل القضائي أمام المحاكم المختصة. في تعاون جيد بين اللجنة وبين مديرية الإصلاح والتأهيل، ونجتمع دوريا ونناقش المواضيع والطرق التعاون بين اللجنة وبين المديرية. خلال الفترة الأخيرة عملنا تطوير البنية التحتية داخل أماكن الاحتجاز، زي تمديدات المياه وتمديدات شبكة الإنارة من أجل تحسين الرعاية الصحية داخل أماكن الاحتجاز. تقوم اللجنة توريد بعض الأجهزة الطبية لعلاج المحتجزين. زيارة وجولة شهرية على كل مراكز الإصلاح والتأهيل ومراكز التوقيف سواء في الضفة الغربية أو في قطاع غزة. طبعا بنطلع على ظروف الاحتجاز، بنطلع على أوضاع النزلاء، إذا في أي انتهاكات، إذا في مثلا نزلاء متعرضين لتعذيب بنتلقى منهم شكاوى بنتابعها مع الجهات الرسمية، بنطلع على الظروف المعيشية للنزلاء، على الظروف الصحية وبنتابعها مع الجهات المعنية.